السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما كتشوفوا لا فيديو ديال اليوم، مرحبا بكم فيديو جديد. الوغ في اطار المراجعه ديالنا الجهوي، في اطار الفيديو اللي كندير لكم توجور في لاشين، توجور كطرحوا عليا واحد لا كيسيون اللي مهمه بزاف واللي كتكرر ليا بزاف واللي ديجا تكلمت عليها بزاف، اللي هي لا كيسيون ديال كونسيرنون لا برودكسيون اكريت او بيان كونسيرنون لي بلان اللي غادي نخدموا بهم. اش من بلان غادي نخدموا، والى واش حنا عندنا اختيار نختاروا زعما البلان اللي غادي نخدموا به او لا مجبرين اننا نخدموا بواحد لو بلان محدد. الوغ دائما كنت كنجاوبكم وكنقول لكم انه نتوما اللي عندكم الاختيار وكتخدموا دائما بالبلان اللي كترتاحوا فيه. ديجا خدمت معكم 3 بلان، لو بلان دياليكتيك، لو بلان كونسيسيف اي لو بلان سامبل. ودائما كنت كنركز لكم على لو بلان سامبل اي لو بلان دياليكتيك، بما ان لو بلان كونسيسيف شويه ما عندوش اهميه، يعني ما كيخدموش به الناس بزاف وشويه غادي يخربقكم حيت فيه دي تروك اللي ما كاينينش في لي زوتر بلان. الوغ كو سامبل والدياليكتيك تقريبا كيتشابهوا، كيختلفوا فقط في حاجه واحده اللي هي في لو ديفلوبمون. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نشرح لكم وغادي نتكلم معكم على لي بوين كومون بين لو بلان سامبل اي لو بلان دياليكتيك، وباش تقدروا تخدموا و اوسي واش عندكم الحق في الاختيار او لا. الوغ اول حاجه قبل ما نبدا لا فيديو، بالنسبه للناس اللي باغيين سمحوا لي الا كنتو كتسمعوا الصداع شويه، راه حدنا الناس مهم، راه ضروري غيكون الصداع مع الجيران ليتو. المهم ركزوا معايا في لا فيديو. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يتواصلوا معايا في الخاص او لا يكونتاكتوني ولا يصيفطوا لي دي برودكسيون اكريت ديالهم ولا تساؤل كيف ما كان، غنخلي لكم لو الانستغرام ديالي هنايا، وغنخلي لكم اوسي في صندوق الوصف مع فيسبوك. اللي بغى يتواصل، اللي ما عندوش انستغرام بغى يتواصل معايا في فيسبوك مرحبا. وخليو لي اوسي تساؤلات ديالكم و توت فو كاستيون في الكومونتير، واللي مازال جديد وما اشتركش يشترك وينضم للعائله ديالنا. الوغ نبداو على بركه الله. بالنسبه للقضيه ديال البلان، ديجا كنقول لكم انكم نتوما كنقول لكم انه نتوما ما ديما ندير هادشي اللي عطا الله. كنقول لكم انكم نتوما مخيرين انكم تختاروا البلان اللي بغيتو. دائما كنصحكم تختاروا لو بلان دياليكتيك. علاش؟ حيت فيه بلوس دو بوين، وحيت فيه عندكم الحق انكم تبدعوا وتعطيو فيه افكار وتعطيو فيه دي زارغومون اللي غادي يعززوا لكم برودكسيون اكريت ديالكم، واللي غادي يخليوكم تربحوا نقاط اكثر. وحيت هو اغلبيه باش كيخدموا كاع الناس، وهو باش حنايا كنا خدمنا غير حنا ما كناش كيسموا بينا لي بلان. اصلا هاد القضيه ديال التسميه ديال لي بلان واش عاد ولات مؤخرا او لا كانت ديجا ما قراوهاش لينا حنا. المهم انا ما عقلتش على راسي انني قريت لو بلان سامبل لو بلان دياليكتيك، عقلت على راسي عندنا برودكسيون اكريت فيها واحد المنهجيه اللي كنتبعوها ودائما كنخدموا بها كيف ما كانت لا كيسيون في لو تكست ارغومونطاتيف اصلا هو اللي كيكون. الوغ قبل ما نبداو نورمالمون كيكونوا عندنا يا اما كيقولوا لك راكونتي سوفونير حتى ما كتعاود شي حاجه اللي ناراسيون، يا اما كيعطوك تكست ارغومونطاتيف. ولكن في لوكا ديالنا ان شاء الله في 2020 ما عندكش، ودائما ما كيتعطاش شي حاجه اخرى من غير لاغيمونطاسيون، من غير لو تكست ارغومونطاتيف، النص الحجاجي. نساو علينا راكونتي ونساو علينا ايتود دو كا. دابا غادي نهضروا على لو بلان، على لي بلان وعلى لي تكست ارغومونطاتيف. الوغ ملي كتعطاكم اون كاستيون في برودكسيون اكريت، كيفاش غادي نعرف واش غادي نخدم بالسامبل ولا بالدياليكتيك؟ نتوما دائما كتخدموا باللي بغيتو، ولكن لا كيسيون بارفوا كتكون كيكونوا هما بحال هما اللي كيحددوا لكم باش غادي تخدموا انطلاقا من لا كيسيون اللي غادي يطرحوا عليكم. مثلا ملي غادي يطرحوا عليك لا كيسيون، مثلا غيعطيكم مثلا لو سوجي ديال لا سوليتود اللي ديجا خدمت معكم، تيقول لك certaines personnes aiment rester seules et d'autres estiment le contraire, ou bien et d'autres préfèrent ou bien voient le contraire. Que pensez-vous? Et donnez votre que pensez-vous? Point d'interrogation. Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous donnez des arguments pertinents ou bien شي حاجه بحال هكا. المهم هنا فين كتبان لكم ان هنايا بالنسبه لهاد لا كيسيون هادي ديريكتومون غتخدموا بالدياليكتيك، يعني ماشي
ماشي زعما لا عندكم الاختيار نخدم انا بالسامبل حيت عزيز عليا السامبل. هنايا تخدم بالديالكتيك، ولكن باش ما تقولوش لي انك يا استاذه دائما كتقولنا خدموا باللي بغيتو وما عندكمش المشكل، راه دائما كنقولها وكنعاودها، ما عندكمش الاشكال تخدموا بالسامبل وتخدموا بالديالكتيك اللي بغيتو كيف ما طرحت لا كيسيون. ولكن انا دائما كنكون مع لو بلان ديالكتيك تخدموا به، وحتى الا خدمتو بالسامبل راه مزيان. انا كنقول فقط الديالكتيك فيه بلوس دو نوت وتقدروا تبدعوا فيه اكثر. الوغ الفرق بين الديالكتيك والسامبل في طرح السؤال، ملي تيقولوا لك غير يجي certains aiment كذا كذا et d'autres voient le contraire، هنا اوتوماتيكمون كيجيك في بالك الديالكتيك. علاش؟ حيت الديالكتيك هو اللي فيه لو كونترير وفيه لي زوبوزون اي لي زادجوفون. الوغ كو الا طرحوا لك لا كيسيون نفس السوجي نخليو لو ميم سوجي نقولوا مثلا certaines personnes aiment rester seules que mieux que d'avoir des amis, ou bien mieux que d'avoir de la compagnie. Que pensez-vous? Ou bien donnez votre point de vue personnel à propos de ça. Et rédigez un texte argumentatif. بحال ما هكا. هنايا الحاجه اللي كتبين انك تقدر تخدم بالسامبل هي دوني فوتر بوين بيرسونيل. علاش؟ حيت لو سامبل لو بلان سامبل كنعطيو فيه لو بوين دو في بيرسونيل ديالنا. هنا فين نقدروا نخدموا بالسامبل، يعني دو توت فاصون الا كنتي كتعرف الديالكتيك راه اوتوماتيكمون غتكون عارف السامبل، حيت السامبل هو الاول كندوزو منه عاد كندوزو للديالكتيك. علاش؟ حيت لو بلان سامبل نقدروا نخدموا فيه غير ان بوين دو في بيرسونيل ديالنا حنايا، نديرو دو او تخوا زارغومون، يعني ما كنديروش جوج ديال الفقرات. اما في الديالكتيك كنديرو جوج فقرات، وهذا هو الفرق بين السامبل والديالكتيك. فقط كيتكون في العرض اللي هو العرض ديال السامبل تيكون فيه بوين دو في بيرسونيل ديالي انا، والعرض ديال الديالكتيك كيكون فيه البوين دو في ديال الناس المؤيدين والبوين دو في ديال الناس المعارضين. هنا فين كيتزادوا لك لي زارغومون، هنا فين كيتزادوا لك النقط. وفي المقدمه وفي الخاتمه راه كتبقى نفس الشيء، كتعطي لو سوجي، كتعطي اون كيسيون الا بغيتي تجاوب عليها، وفي الخاتمه كتعطي ان ريزومي صغيور وكتعطي معاه بوين دو في بيرسونيل ديالك صغيره، بحال كدير ريكابيتولاسيون داكشي اللي درتي في الانتروداكسيون في لو ديفلوبمون. الوغ هو هذا الفرق بين السامبل والديالكتيك، كيتجلى فقط في لو ديفلوبمون. اما قضيه الاختيار كي قلت لكم السؤال كيقدر يتطرح بالصيغه ديال يعطيوكم شي ناس كيقولوا واحد الحاجه وناس اخرين كيقولوا العكس، وهنايا كتقدر تخدم بالديالكتيك. الوغ كو الا قالوا لكم عطيني فوتر بوين دو في ديريكتومون تعطيك فوتر بوين دو في، غتخدم هنايا بالسامبل. والا خدمتي الا خدمتي بالديالكتيك راه ما كاين حتى اشكال وما كاين حتى احراج، حيت لو بلان كيف ما بيكون نوعو كيبقى غير اون ميثود باش تقدر تخدم برودكسيون اكريت ديالك، كو سو سوا سامبل كو سو سوا ديالكتيك كو سو سوا عطيتي بوين دو في بيرسونيل ديالك كو سو سوا عطيتي دي بوين دو في ديال ناس اخرين. حيت اصلا لو بلان ديالكتيك هذوك لي بوين دو في اللي كتعطي راه انت كتجيبهم من دماغك من راسك، كتصنع لراسك واحد الناس مؤيدين وكتصنع ناس معارضين. الوغ كو هذوك الناس انت اصلا ما كتعرفهمش، يعني غير كتخيلهم في دماغك وكتقسم الموضوع لجوج الاقسام. كتقسموا عفوا الناس مؤيدين اللي كيقولوا كاينين واحد الناس راه معاه، وكتقسموا الناس معارضين اللي كيقولوا واحد الناس راه ضد. ولي زارغومون راه كتجيبهم غير من دماغك، يعني دو توت فاصون راه لي بوين دو في اللي كتحط راه هما دي بوين دو في ديالك انت، حيت انت اللي كتبتي البرودكسيون اكريت ديالك ماشي واحد اخر، وانت اللي خممتي وجبتي هذوك الافكار وانت اللي جبتي لي زارغومون من دماغك. يعني دو توت فاصون راه كتبقى البوين دو في ديالك بيرسونيل غير انت قسمتيها على جوج الاجزاء. الوغ كو في سامبل راك انت كتخدم بوين دو في وحده، كتكتفي بوحده وكتديطاي فيها مزيان وكتعطي فيها بلوس دارغومون. هذا ما كان بالنسبه للفرق بين لو بلان ديالكتيك والبلان سامبل. وشكون اللي غادي نقدروا نختاروا وشكون اللي مسؤول على الاختيار. كاين الناس اللي كيقول لك راه الاستاذ او لا راه هما اللي غادي يكونوا هادو اللي غيحطوا الوزاره زعما اللي غادي تحط الامتحان هي اللي مسؤوله على انها تخيركم. وكاينين الناس اخرين اللي كيقولوا لا نتوما هما مسؤولين، نتوما اللي مسؤولين. انا دائما كنشوف انه التلميذ هو اللي كيكون مخير يخدم باللي بغى، المهم غير يخدم برودكسيون اكريت تكون ديالو تكون صحيحه وتكون مزيانه بدي زارغومون مزيانين. هو اصلا سميتو تكست ارغومونطاتيف. حنايا هما كيردوا البال فقط لي زارغومون، بيان سور كيردوا البال لحوايج اخرين، ولكن يلقاوك داير دي زارغومون مزيانين. راه هذا هو الحاجه اللي كيقلبوا عليها، وبيان سور غادي تربح نقاط وغادي دوز امتحان على ما يرام
ان شاء الله. وغادي تاخذ واحد المويان مزيان. ردوا البال فقط الفوت دورتوغراف كيف ما كنقول لكم دائما، وراجعوا مزيان. ان شاء الله جايين فيديوهات اخرين فيهم نصائح، فيهم كيفاش تقدروا توجدوا الامتحان في هذه المده اللي بقات، كيف فيهم نصائح كيفاش ما تنساوش وتراجعوا مزيان. المهم فيديوهات كثارين بلا ما نبقى نسمي لكم ان شاء الله الا داركني الوقت. وبالنسبه للناس اللي كيبقاو يطرحوا عليا دي كيستيون اللي كنكون انا مجاوبه عليهم في شي فيديو او لا فات الفيديو نيت اللي انا حاطه، كيطرحوا عليا كيستيون كنعرف انهم هما ما شافوش الفيديو. سي بور سا انا بوستيت واحد لو بوست في الكوميونيتي قلت لكم واش ملي كنحط لا فيديو يكون طويل شويه واش كتشوفوه كامل ولا كتشوفوه غير كلكو مينوت. الاغلبيه قالوا لي كنشوفوه كامل. ما عرفتش واش فغي او لا هذوك الناس فريمون كيشوفوه كامل وحدين اخرين لا. الوغ ردوا البال عفاكم، الا كنت نحط شي فيديو راه ما كنحطوش غير هكاك غير هباء منثورا، راه كيكون انطلاقا من دي كيستيون نتوما كطرحوهم عليا ومن بحث انا كنقوم به وكنتعب فيه عاد كنحطو لكم. يعني الا كنتو باغيين المعلومه على الاقل شوفوا لا فيديو كملوها من الاول حتى الاخر باش هكذا نتفاداو التكرار ديال لي فيديو كل مره نجاوب على لا ميم كيستيون، كل مره نجاوب اوسي في البريفي وفي الانستغرام. الوغ سي بور سا سي فو بلاي بقاو تشوفوا لا فيديو حتى الاخر باش هكذا تعرفوا المعلومات من الاول حتى الاخر وما نطيحوش في لا ريبيتيسيون. هذا ما كان بالنسبه لا فيديو ديالي، وما كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. كنتمنى تكونوا استفدتوا وتكونوا غاديين مازال في المراجعه ديالكم كلشي مزيان. هذا ما كان. مهم تهلاو ليا في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.